السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم. شباب بنات، جبت لكم هاي القطعة، طبعا كلش حديثة مميزة، قياس 40 اللي هي هاي. كل الأمور اللي بيها شي حديث بالكرتونة، طبعا علامة مالته بعدها بالعلامة، ما مستخدمات، بدنا نجيب لكم حسب طلباتكم. الشيء المميز أكثر طبعا هذا شفتوه، هذا 39، هذا عرفته هم بالكرتونة وشي حديث. هذا اجى بإضاءة كلش حلوة وراقية، وهسه راح اشوفكم الإضاءة. هاي الإضاءة مالته شباب بنات بيها mode يخبل، واحد شحنته واحد ما شحنته. wow، هذا ال mode يتبدل الوان شباب بنات. ضاع ال mode الثاني. ضاع ال mode الثالث مثل الرابع. وهذا ال mode ما مستخدم طبعا، هو حتى واحد شحنته مو اثنيناتهم. هذا طبعا الشحن هذا بالعكس. طبعا الإضاءة داير ما داير، مو بالكم يسوي. شوفوا شوفوا يا شباب يا بنت، هذا الجمال. هواي هواي مودات بيباع. خلاص هذا الموديل. تفاصيل أكثر والأسعار واتساب. تحياتي لكم شباب بنات.